بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم بإذن الله، وعلى آلك وأصحابك يا محلل بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب السماوات ورب العرش العظيم، كن لي جارا من شر حاسد إذا حسد، وشر الجن والإنس وأتباعهم أن يغير علينا أحد منهم ويطغيني عز جارك وجل ثناؤك، ولا إله غيرك، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا أنت عز جارك وجل ثناؤك، ولا إله غيرك. بسم الله على نفسي، بسم الله على ديني، بسم الله على أهلي ومالي وولدي، بسم الله على ما أعطاني، بسم الله على جميع أهل السنة. الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وأعز وأجل وأعظم مما أخاف وأحذر عز جارك وجل ثناؤك، ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر شيطان مريد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا سابل الستر إذا أحاط البلاء، ويا سامع الأصوات من تحت العلا، بحق نبيك المحبوب وكرسيك المنصوب، أنت الله تطمن القلب الخائف المرعوب من السيوف إذا سلت،
ومن الكروب إذا اشتدت ومن قلوب الأعداء إذا غضبت واسودت فإن جاءونا فردهم وإن قاموا علينا فصدهم إنك أنت الله ربي وربهم ورب الخلائق كلهم. تحصنت برسول الله وأصحابه العشرة الكرام البررة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسعد وسعيد والزبير وطلحة وأبي عبيدة عامر بن الجراح وعبد الرحمن بن العوف الذين بايعوا نبيك سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة بحق ياسين وطه والبقرة أن تحفظنا من الجن والإنس والشياطين والكفرة إنك على كل شيء قدير. خيمة الستر مسبولة علينا وتاج الملك فوق رأسي ودرقة العباس بين كتفي وسيف جبريل بين يدي أرد به ردا وأصد به صدا من الرجال إذا سارت ومن القلوب إذا غارت. اللهم أرخ علينا قبة من حديد أوتادها في الأرض ورأسها في السماء وحيطانها مبنية بالقدرة والعظمة ومفاتيحها يا حفيظ. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد ذكر الذاكرين وسهو الغافلين إلى يوم الدين. والحمد لله رب العالمين.